السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده عاملين مع بعض طاجن جمبري خطير بتركات جامدة جدا، هيطلع معاكي طاجن جمبري اجمد طاجن جمبري ممكن تعمليه. عملت جنبه كشري اصفر عشان كانت في واحدة من المتابعين طلبت مني الكشري الاسكندراني او الكشري الاصفر، هي مش مصرية وكانت حابة طريقته يعني اعرضها على وانا بصور يعني. فبما اني عملت طاجن جمبري بيبقى اسطبيني قوي كمان مع الكشري الاصفر، وحمرت شوية بصل طبعًا زي ما بنعمل الكشري المصري العادي، بس البصل بتاعي اللي أنا حمّرته ده عملته بطريقة صحية شوية، فهاقول لِك عليها برضه في الفيديو. وكمان الصوص اللي نزل من الطاجن هنسقي بيه الجمبري بتاعنا الخطير. بُصّي الصوص عامل إزاي دِنس وتقيل وخطير، شايفين الطبق الخطير؟ تعالوا بينا نشوف المقادير. مبدئيًا الكشري مقداره مضبوط جدًا، إنِّك تاخدي كوبايتين من الرز عليهم كوباية من العدس الأصفر، معلقتين من الزيت أو زبدة زي ما أنتِ عايزة، أنا باستخدم فيه زيت ذرة عادي، وهاشوّح الرز والعدس لحد ما أسمع صوت الطقطقة. أسمع صوت الطقطقة أروح نازلة على طول بنُص معلقة من بودرة التوم. بودرة التوم مع الكشري المصري الكشري الأصفر حاجة كده آخر جمدان، بتخلّي طعم الكشري خطير. هي نُص معلقة من بودرة التوم بس، مش هنحط فيه أي بهارات تانية ولا أي حاجة، هو بيبقى سامبليتش وبسيط. حطينا نُص معلقة من بودرة التوم وهنشوّح الكلام ده وانزل بالمَيّة السخنة والملح وبكده الكشري خلص. ما فيش أسهل من كده، ده أسهل حاجة ممكن تعمليها. بيبقى مش زي الكشري طبعًا المصري، الكشري المصري بيبقى له حاجات كتيرة بنعملها، لكن الكشري ده سهل جدًا وبسيط أوي، إنِّك تعملي شوية الكشري الخطير دول، هي تشوّحي الرز والعدس، تسمعي صوت الطقطقة، تنزلي بنُص معلقة من بودرة التوم والمَيّة السخنة والملح بتاعِك وبس كده، وتسيبيه يستوى مع نفسه. عايزة تعملي له صوص زي صوص الكشري المصري برضه ممكن تعمليه، لأ أنا كنت منزّلة الكشري المصري قبل كده. والبصل بتاعنا عايزة تقليه في الزيت عادي برضه، بس لازم يتعمل له بصل، لإن الكشري الأصفر بيبقى تحفة جدًا مع البصل وشوية السوجق الجامدين، بس أنا مش هاعمل سوجق لإن أنا هاعمل طاجن الجمبري، فكده هيبقى في سوجق جامد. هاعمله في الair fryer البصل بتاعي زي ما كنت منزّلة الفيديو قبل كده بشوية دقيق ونشا، بابدّر البصل بتاعي باقطّعه جوليان وابدّره، وهاحطه بقى في الair fryer بمعلقة زيت واحدة، عايزة تقليه في الزيت عادي، اقليه في الزيت عادي ما فيش مشكلة، بس أنا حبيته يبقى صحّي أكتر. وكمان كنت عايزة أورّيكم إن البصل كمان تقدري تعمليه في الair fryer ويبقى صحّي ومقرمش وتحفة جدًا. دلوقتي بقى نعمل الطاجن الجمبري بتاعنا، إحنا حطينا كده خلاص الكشري يكمّل سواه والبصل حطيناه في الair fryer نعمل طاجن الجمبري بتاعنا الجامد. معايا معلقتين من زيت الزيتون ونزلت عليهم ببصلاية كبيرة متقطّعة مكعبات أو كوبيبسي، وهانزل عليهم بجزرتين مبشورين. الجزر والبصل يتشوّح، ننزل عليهم بحبّة من الفلفل الألوان. أي فلفل ألوان عندِك بقى تقدري تضيفيه أحمر، أصفر، أخضر، أنا كان عندي أحمر في اليوم ده، تقدري تضيفي الألوان اللي أنتِ بتحبيها. بتدّي معاكِ شكل حلو جدًا في الطاجن. ونزلت كمان بطماطم متقطّعة كوبيتي وشايلة منها القلب أو البذور بتاعتها علشان تبقى طعمها حلو ودولشة كده معانا. هنحط بقى البهارات بتاعتنا زي ما أنتِ شايفة الألوانات خطيرة، تقدري تحطّي فلفل spicy، أنا هاحط شطة علشان يبقى spicy شوية، عشان ما كانش عندي فلفل بيكانتي. حطيت هنا بقى البهارات بتاعتي ملح وفلفل أسود، وهاحط نُص معلقة من الكمون ونُص معلقة من الكزبرة. وشوية من الأوريجانو، حبّة كده يعني محترمين من الأوريجانو، لإنه بيدّوا طعم جامد جدًا في الطاجن بتاعنا. وهاحط حوالي كوباية من صلصة الطماطم عشان يطلع معانا الطاجن فيه صوص كده، وعشان الصوص ده أنا مش ناوية أعمل للكشري دقة أو صلصة يعني، فهنستخدم الصوص اللي نازل من الجمبري كدقة للكشري بتاعنا. فعشان كده هيطلع معاكِ يعني بُصّي طعم خطير بجد والله العظيم، يعني كان تحفة، تحفة، تحفة. نزلت بقى كمان هنا بالجمبري بتاعي زي ما أنتم شايفين كده، هاحطه بالشكل ده. الجمبري بتاعي متنضف بس مش شايلة يعني شايلة كيس الرمل، و سايبة القشر بتاع الجمبري فيه، مش مقشراه، ما قشرتوش ليه؟ علشان ينزّل الطعم الجامد، لإن القشور دي بتبقى محتوية على الطعم كلّه. فأنا ما كنتش عندي الشوربة بتاعة الجمبري اللي أنا بابقى محضّراها دايمًا، فنزلت بيه كده عشان يدّيني صوص كده حلو، وكمان يبقى شكله حلو وما يفقدش شكله يعني في الطاجن. تقدري تحطّيه مقشّر، تقدري تستخدمي الجمبري المتقشّر جاهز، بس ده بيبقى saporito أوي، وأنا استخدمت هنا الجمبري الأرجنتينو بيبقى طعمه جامد جدًا.
حطيت بقى الشطة بتاعتي زي ما قُلت لِك أنا عايزاه بيكانتي لإن أنا ما كانش عندي فلفل spicy فحطيت شطة عشان تبقى معانا كده الدقة الجامدة بتاعة الكشري الحلوة. طبعًا زي ما قُلت لِك البهارات كمان هنعيد تاني البهارات، نُص معلقة من كل حاجة، نُص معلقة من الفلفل الأسود، من الكمون، من الكزبرة، وحطينا حوالي كده معلقة من الأوريجانو علشان تدّي له طعم خطير، كلّها معالق صغيّرة اللي أنا باتكلّم عليها. وزي ما أنتم شايفين البصل اتحمّر معايا بُصّوا واخد اللون المكرمل إزاي، جامد جدًا مقرمش وتحفة، تحفة، تحفة. ورصينا الكشري بتاعنا حطيناه كده في السيرفيس وحطينا الجمبري بتاعنا، وهننزل بقى بالصوص اللي نزل من الجمبري كلّه، هو ده الدقة بقى بتاعتنا النهارده.